هذه السيارة طبعا عقب ما شغلناها أمس، ماكينة 350 يسمونها زرقاء. طبعا أكثر شيء يعني صراحة جذبني إني آخذ السيارة أو أشتريها إن كل القطع اللي فيها من الوكالة حرفيا. يعني السيارة نظيفة، صح إنها مرمية من زمان، بس أنا أقصد مثلا الأسلاك، الخراطيش، الماكينة، البكرات، كل شيء، كل هذه القطع اللي فيه الكبوت حقة الوكالة. تقدر تشوف هنا بعد هذا ستيكر وكالة، ترى هذا حق العفريتة، نشوف حتى الستيكر موجود. وبرضو في دليل ثاني على نظافة السيارة اللي هو هذا الستيكر الأصفر حق اللي هو حق السيسات. هذا شد بلد يعني وكالة، شوف حتى الأرقام عليه، رقم الشاصي موجود. ديكورات هذه وكالة كلها. هذا طبعا تلبيسه، بس هذا الوكالة، هذا الأصلي. يعني حالتها مو بسيئة مرة، يعني قابل للتجديد إن شاء الله، بالذات الديكور يعني بيكون شغلة سهلة إن شاء الله. أرضيات كلها حقت الوكالة. طبعا هي وسخة جدا الآن مرة، فأنا الحين بحاول أنظفها عشان نشوف وش اللي لنا وش اللي علينا، وش اللي راح يبقى وش اللي راح نشيله. طبعا أهم شيء أنا والله ودي أشوفه كم ماشية. الحين ما يمدي لأنه غبار، بس بفك العداد بعد شوي نشوف كم ماشي إن شاء الله. وهذا مربوط يعني نفس رقم الشاصي اللي هنا هو اللي بالبليت الحديد هذه، يعني ختوم، هذه ختوم ارقام ترى. سفار يعني نوت باد، اوكي كويس، قابل للتجديد. نخلي الأرضية والميزان تقريبا غابتها الشمس وتقشر، فأعتقد يبغالها يعني. عداد 46,000 صراحة، ما استبعد انه يكون صحيح. 46,000 مايل يعني الحمد لله. اليوم فككنا السيارة الداخلية بالكامل. طبعا بسيطة يعني، ما قدرت أصور صراحة لأن كنت بالحالي، بس شغلتها بسيطة يعني، كلها مسمارين 3، الديكور كله كبسات. طبعا للأسف الأغلبية تكسرت من الشمس، نضطر نشتري جديد. فرشة الوكالة أتوقع إن شاء الله أنها تتنظف وتتخيط ترجع مكانها، لأنها صراحة نادرة، هذه القطعة نادرة برضو، فما نبي نفرط فيها. الحماية تتغير، حماية بسيطة اللي هو العزل
عازل للحرارة. طبعا زي ما تشوفون اللي هي الكرسي، صراحة أنا منقهر من هذا يعني. خلينا نشوف بس هذا كبوت. صراحة يعني أصعب شيء ممكن إن الواحد يحصله في التجديد اللي هو القماش نفس الوكالة، نفس النكشة يعني أنا أقصد. فأتوقع هذا أكثر شيء راح نعاني معه. أول شيء ندرة اللون، لون أخضر نادر مرة اللي هو يعني جنس لون أخضر. البيج والأحمر متوفر بكثير يعني حتى في أمريكا أنا بحثت يعني ما لقيت للأمانة، لكن إن شاء الله نحصل لو حتى بعد مستعمل ما في مشكلة. يصير يعني مثلا نفكه من هنا ونركب هذه القطعة مع الكبسات هذه، تنحل المشكلة يعني إن شاء الله. هذا الجزء جديد يعني صراحة، لأنه أتوقع ما جلس فيه أحد أصلا. الباب هذا اللي بنتخلص منه للأسف، لأنه أساسا مليان معجون. يعني المعجون حتى لونه أحمر، يعني معجون القديم. يعني للأمانة شوف فرصة جد صراحة، ما توقعتها بالنظافة هذه. جميع القطع الداخلية موجودة، اللي الدكت حق المكيف كامل. هذا الباب المفروض اني اتخلص منه لانه برضو مليان معجون، لكن صراحة انا متحسف وما اتوقع اني راح يعني راح نتخلص منه عشان هالستيكر حق الوكالة، فإنه ما يطلع ويركب في الباب الثاني. فما اتوقع اني راح يعني اتخلص من هذا الباب. وجيت صدمة واحدة اصلا صراحة من تحت، يعني حتى يوم فكينا الديكور وهذا مقصوص وملحم، بس بسيطة يعني. worst case scenario يعني انه بنقص الباب من هنا واخذ القطعة الصاجة هذه وركبها في الباب الجديد عشان الديكور، عفوا الستيكر. سماعة الوكالة شغالة برضو هذه، فنشوف ان شاء الله ايش بيصير. طبعا هذا الوكالة، أنا هذا أكثر شيء صراحة جاذبني في السيارة، هذه حرفيا حقة الوكالة، الجلد المنقط هذا. طبعا أنا ما راح ألمسه أبدا نهائيا، فبلزق هذه بس القطعة اللي طايحة خليها على ما هي إن شاء الله وبس. هذه القطع حقت السيارة، الإكسسوارات خارجية. طبعا سويت تجربة حلوة صراحة اليوم. أنا كنت فاقد الأمل في هذا صراحة، ما توقعت إنه يتضبط. أوكي بغض النظر يعني مثل زي الملاحظات هذه اللي تشوفونها دقات يعني خلاص صعبة يعني، وانس إن الكروم ينعفط ما يرجع زي أول حتى لو عدلته، فراح نخليهم. اشتريت من ساكو في عندهم كريم زي الكريم كذا حق للبولش، صراحة ممتاز، نتيجة جبارة ما توقعت. طبعا حطيت نقطة بس ترى يعني ما كثرت يعني، فأتوقع إن في فرق كبير يعني، تشوف كذا جدا فرق. فاعتمدنا شو اسمه المادة الكريم هذا بنستخدمها على الكروم بس، لأن ما تصلح إلا على الكروم فقط. يعني صراحة في أشياء كثيرة سليمة للأمانة، يعني مثل الأنوار هذه، لأنه صراحة إنه هو الهدف الأول في تجديد السيارة إني أجددها بأقل التكاليف صراحة، لأن كان لي سابقا يعني تجارب فاشلة، فهالمرة بحاول أجدد هذه السيارة تقريبا زي ما نقول أقل التكاليف الممكنة.
وإن شاء الله ربي يوفقنا.